السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين بمناسبة رمضان ان شاء الله، وقدوم رمضان علينا خلاص على الابواب اهو. حبيت اعمل معاكم روتين، اي نعم اي نعم، يعني كان روتين شديد شوية، بس يعني قلت اصور معاكم بالمرة كده وتشوفوا بنعمل ايه الروتين بتاعنا. زي ما انتم شايفين كده كان الروتين بصراحة. يعني انا لما بحب انظف يعني بخلي كل حاجة بحذافيرها، بنزل المطبخ وكده. بس المرة دي انا كنت مرتبة المطبخ من قبل رمضان، فقلت المرة دي ايه يعني اعمل باقي الحاجات اللي هي ناقصاني. وكان من ضمنها علب التوابل عندي كتير قوي ومكركبة الدنيا وزحمالي المطبخ عندي، فقلت لا انا هفضيها واغسلها واشوف الحاجات اللي انا عايزاها واشوف الحاجات اللي انا مش عايزاها هركنها على جنب طالما مش هحتاجها. فزي ما انتم شايفين كده جبت العلب بتاعتي كلها وفضيتها. تمام. وبعد ما فضيتها كلها من التوابل بدأت بقى ايه نقعتها وحبيت ايه اغسل فيها. زي ما انتم شايفين كده، بصوا العلب عندي كتيرة كتيرة كتيرة، كل التوابل حطها في علب زي دي عشان عشان المكان اللي عندي في المطبخ ما يشيلش العلب الكبيرة. قبل كده جبت اللي هو البورسلين ده سيء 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 بجد، بيتكسر من اقل حاجه بيتكسر. ده بصراحه على قد ما كده بس عاش معايا يعني. هنا بدأت كده بعد ما خلصت التوابل يعني حطيتها كلها في اطباق كده على جنب والحاجات دي. جبت الحاجات دي كلها واشتغلت زي ما انتم شايفين كده ايه انضف فيها. يعني كانت يعني ليلة جامدة، يعني قعدت سهرانة كده في المطبخ واتسليت بقى فيه فاشتغلت. طبعا انتوا عارفين ان رمضان داخل علينا فبنشتغل، وكل واحد طبعا ربنا يعينها، والله كل واحدة ربنا يعينها فعلا على الشغل بيبقى صعب قوي، بس انت واحدة واحدة يعني بتعديه وبتمشيه. وخصوصا المطبخ كمان، لان المطبخ يعني انت عارفه في رمضان احنا بنخرجش من بره المطبخ، يعني يعتبر يعني في المطبخ بنفضل نطبخ الاكل اول ما بنصحى من النوم والكلام ده، وبتعملي حلويات، فانت لازم تكوني يعني مستعده، والمطبخ نفسه مستعد معاكي للشغل اللي جاي عليه ده بمعنى اصح. هنا خلصت خلاص التوابل بتاعتي وكانت العلب كلها نشفت خلاص. هنا بقى جبت التوابل وفضلت افضي فيها واحطها كده، بحيث اللي محتاجاه هحطه في العلب، وباقي العلب يعني انا عندي برضو برطمانات تانية يعني ركنتها خلاص. هنا جبت كده منظم كده قلت احط فيه ايه التوابل عشان تبقى جاهزة قدامي كده. بصوا هنا دي شكلها كده النهائي، حبيت احطها. ودي برضو بعد ما نظمتها كده بالمنظر ده عشان تبقى قدام عيني، حطيت التوابل وحطيت بعض الاكياس اللي فيها بعض الحاجات كده ورتبتها زي ما انتوا شايفين كده. كل حاجة كده رتبتها وبقت في مكانها. الملح ده دايما بخليه قدامي كده، بيبقى قدامي. هنا بقى ايه النظافة الشاقة اللي هو البوتاجاز اللي بيستحملنا بصراحة معانا، وهو ده اللي طالع عينه وهلكان. والله بجد يعني البوتاجاز هو الهلكان معانا في المطبخ. هنا اخدت كنت حاطه البتاع دي وكانت كلها دهون بقى خلاص، كنت حاطه عليها فتره طويله. هي بيستحمل النوع بتاعها قوي بصراحه وبيستحمل، يعني يمكن قعد معايا سنه انا بغسله وبنضفه عادي وكده، فبيبقى زي الفل. هنا دي زي ما انتم شايفين العين الوسطى دي انا ما مش بستخدمها، فبحط عليها ورق فويل عشان احميها من الدهون، وفي عز ما انا بحميها من الدهون وبرضه عليها دهون. هنا جبت مكون سحري كده هعمله معاكم، اللي هو الخلطه اللي كلنا عارفينها. حطيت كيس بيكنج باودر وفضلت احط في الخل، فالخل بيتفاعل. تمام. واحط ميه مغليه واسيب المكون ده يفضل كده على جنب كده، يعني ايه بحيث اغسله في الاخر. هنا لبست الجوانتي، ما حدش يقول لي لابسه جوانتي ليه. انا لابسه جوانتي والله عندي اكزيما في ايديا، والدكتور يعني منعني من شغل الحاجات بتاعت الحاجات الصعبة اللي زي دي، فبيقولي دايما البسي جوانتي عشان ايديا بتحبحب كده يعني، وبتطلع فيها حاجات كده صعبة قوي يعني. رب يعني ما اقولكوش صعبة جدا، كأنها بتشكني، كأنه مسامير بتشكني في ايدي، فلازم البس الجوانتي. هنا البوتاجاز انا ما استخدمتش اي حاجة ولا باور ولا اي حاجة، هي الصابونة البلدي بتاعتنا هي اللي هتلمعه وتخليهولك زي الفل. ولا باور ولا اي حاجه، انت مش مستاهل يعني، الموضوع مش مستاهل. الباور ده هتحتاجيه لو عندك دهون صعبه قوي، لو دهون صعبه قوي حطي باور. كمان في واحده صاحبتي عزه البسيوني، فما شاء الله عليها عزه بسيوني، حاطه عامله مكون سحري للدهون رائع رائع رائع، ولا باور ولا اي حاجه. هي عاملاه، ممكن تخشوا على قناتها وتشوفوا مكون سحري للدهون بجد. نظفت الشفاط خليته زي الفل،
وكان مكون سهل وبسيط، ولا أبخرة ولا وجع قلب خالص. بجد عجبني جدا انه يعني الحاجات كمان اللي عنده حساسية على الصدر ما بيقدرش يستحمل الحاجات دي. فلا المكون اللي هي عاملاه ده حلو قوي كده بالليمون، تحفة تحفة تحفة. ممكن تخشوا على قناتها وتشوفوا الفيديو بتاعها، عاملاه حلو قوي للدهون. فنحاول نبتكر وبلاش الأبخرة وبلاش الحاجات اللي بتطلع دخان وبتبقى صعبة علينا وعلى التنفس عندنا، بجد احنا مش هنستحمل. وكل ست بيت برضو تخلي بالها من نفسها، يعني تخلي بالها من نفسها، ما تشتغلش الشغل الشق قوي. يعني مثلا انا سهرت سهرة كده على البوتاجاز وعلى كده، يعني اخدت المطبخ ده واحدة واحدة عندي. ومرة نظفت التلاجة، وبعد كده ايه والحوائط. يعني خدته كده على مرتين كده، نظفت فيه الدنيا بتاعته. ما تاخديش الحاجة قوي على نفسك لانك هتتعبي، وفي الاخر هتضطري انت اللي شايله البيت، انت في الاخر انت اللي هتتعبي وهتحسي بنفسك ان انت تعبانه. فواحده واحده على نفسك، يعني نرحم نفسنا شويه، لان البيت برضو محتاج لنا ومحتاج يعني الشغل بتاعنا. فواحده واحده على نفسنا عشان نريح يعني نفسنا، ما نبقاش طول الوقت شغالين شغالين شغالين، وفي الاخر نلاقي فرهده بقى ونايمين ومش قادرين نقوم بقى في ايه، يا لهوي يا ظهري يا ايديا يا رجليا، وحاجه صعبه. فخلوا بالكم من نفسكم اهم حاجه. والله يا ست البيت ربنا يعين كل واحده والله العظيم على شغلها وعلى الشغل بتاع البيت، والله بجد يعني كتر خير الستات فعلا، تعبانين وطالع عينيهم هم في البيت طول الوقت. هنا خدت بعد ما خلاص نقعت الحاجات دي زي ما انتم شايفين كده، اشتغلت بقى ايه ادعك فيها سلكه ناعمه، واشتغلي دعكي فيها عادي جدا. طبعا الميه سودا طينه، نزلت كل حاجه. يعني شايفين دي السودا، انا عماله اقول لكم شايفين السودا دي هتبقى معايا بيضه دلوقتي وزي الفل. طبعا العيون دي بتاعت البوتاجاز عندي انا بوظتها من الباور ده، والله على قد ما هو نوعا ما في حاجات كويسه، بس صدقوني بيبوظ، يعني في حاجات بيبوظها. فحاولوا يعني ان نخفف منه الا للضروره قوي لو محتاجين. دي حوامل بالبوتاجاز بقى برضو اشتغلت فيها. طبعا أنا فتحت الفرن واشتغلت برضو في الفرن، غسلتها برضو. حاولت ادور على مفك عشان افك اسمه ايه اللي معايا ده اللي في الفرن، الازاز بتاع الفرن، ما لقيتش مفك في اليوم ده، وحاولت افك وبرضه ما عرفتش يعني افك البوتاجاز. فقلت خلاص تمام ماشي، غسلته او قضى الغرض برضه، مش وحش. واشتغلت بقى في حوامل البوتاجاز، واشتغلت في عيون البوتاجاز، لان البوتاجاز ده عندي انا اهم حاجه في المطبخ، لانه ده اللي بيستحملني بصراحه. يعني هو ده اللي شايف الشقه معايا، انا وهو شقيانين. المفروض يدونا جايزه نوبل على الشغل بتاعنا اللي احنا بنشتغله انا وهو والله. فالبوتاجاز مهم، ولذلك بقول لكل عروسه لما تشتري بوتاجاز اشتري بوتاجاز، وخلي بالك من نوعيه البوتاجاز، لان في بوتاجازات متعبه، وفي بوتاجاز يريحك يعني ينجزك في الوقت يخليكي تنجزي. فنخلي بالنا برضو من البوتاجازات بتاعتنا ونحافظ عليها على قد ما نقدر، لانه زي ما انتم شايفين دلوقتي الاسعار مولعه، واللي يقدر يجيب بقى. هنا برضو حامل طبعا انا غسلت، طبعا حطيت الصينيه في الارض زي ما انتم شايفين، وقعدت اشتغلت بقى في حوامل البوتاجاز، واشتغلت بقى في ايه لقيت بتاع الانبوبه ده، حامل الانبوبه برضو خدته في ايدي كده وانا قاعده. قلت لا لازم كله ينضف، حامل الانبوبه باسكت الزباله، الحاجات دي كلها بحب اروقها قوي وانضفها واشتغل عليها حلو قوي عشان خاطر تبقى المطبخ كله نظيف. ما مش م... يعني ما فيش حاجه وسخه فيه بالنسبه لي، انا بحبش غير ان انا اشوف كل حاجه نظيفه. هنا خلاص كده خلصت، وبدأت بقى أدلق مية على كل حاجة واشطفهم هنا في مكانهم. ما حبيتش أروح ناحية الحوض خالص، قلت وأنا قاعدة كده هشطف كل حاجة في مكانها. أنا كنت جايبة الصينية دي الكبيرة وقعدت عليها كده بقى زي ما انتوا شايفين كده، وقعدت أشطف فيها وأغسل فيها. هنا برضو باسكت الباسكت بتاع الزبالة عندي اشتغلت فيه هو كمان، قلت يلا بقى روتين الشقة الرمضان يا جماعة، روتين شقة. والله رمضان ده فعلا هو على قد ما هو دخلته حلوة علينا وكده، بس بيدينا يعني نفضل يعني روتين فيه بجد، بيبقى شقة شقة يعني. وانا بيني وبينكم ما بحبش اعمل على العيد ده انا بخليه كده، ما بعملش بصراحة فيه حاجة غير ان انا اشيل بس يا دوبك ولمع، اعمل حاجات كده لمعها من على الوش. ما يبقاش روتين شاق قوي على العيد، ليه؟ لان احنا معانا 10 اواخر. حبيت افكركم برضو واذكركم ال10 الاواخر مهمين جدا. ما نقعدش نشغل نفسنا بخبيز، ونشغل نفسنا بحاجات تانية. اللي هيخبز يخبز بدري شوية. حاولوا ال10 الأواخر تنتهزوهم، حاولوا تعملوا في هم في السنة ما فيش غيرهم، يعني هو رمضان شهر واحد.
فنحاول على قد ما نقدر ما ننشغلش بالأكل والشرب وننشغل بالخبيز والترتيبات والتنظيفات. لا لا لا، خلي الترتيب والتنظيف من دلوقتي قبل رمضان، تيجي على العيد هيبقى ترتيبات بسيطة بس معاكي، تبقي زي الفل وشقتك زي الفل. وتبقى في نفس الوقت انت اهم حاجة طاعتك لربنا، ما خسرناش الطاعة بتاعتنا وما خسرناش حاجة. العشر الأواخر دول اعتكفي فيهم، حاولي تعتكفي فيهم. هتعملي أكلك وشربك عادي، بس خلاص بيبقى بمعنى أصح هتكثفي الجهد فيهم أكتر، لقراءة القرآن لكل حاجة. طبعا الباسكت خلص زي ما انتم شايفين، أنا حطيت فيه بحط كده بتاعة كرتونة البيض دي عشان تحمل القاعدة من تحت كده، عشان يبقى ساعات في زيوت في حاجات. هنا بقى حطيت مية بقى كده زي ما انتم شايفين، وفضلت بقى ايه أعمل الأرضية أغسلها. كنت غاسلة التلاجة والكلام ده، وقلت بقى ايه أغسل بقى برضو الأرضية هي كمان، بس عشان انشفها بقى وتبقى زي الفل كده معايا، ويبقى كده المطبخ جهز عندي الحمد لله. انا كنت بقى مجهزه من قبلها التلاجة وغسله الحيطان، بس انا ما حبيتش اصورهم بصراحه وكده يعني، او ما فضيتش اصورهم حاجه زي كده، فصورت الحاجات الشاقه بس يعني. زي ما انتم شايفين كده انا غسلت الارضيه بقى، الارضيه بقت تبرق بعدين. بصوا فين، شايفين الطين اللي طالع معايا؟ هنا بقى مكون سحري انا بسلك بيه العيون. العيون بتاعتي فعلا لو عندك عين مطفية أو عندك عين مش شغالة، عليكي وعلى ليمونة وسرنجة. ايه ليمونة وسرنجة؟ هاتي ليمونة اعصريها وخدي منها وحطي في العين. بجد كانت العين مطفية عندي تماما تماما، وقلت طب اجيب حد يسلكها ولسه هستنى الراجل يجيلي. بصراحة مسكت الليمونة وعملت كده، لقيت العيون ما عندي زي الفل بجد، والنار طلعت تاني واشتغل تاني العين وبقت زي الفل. فاعملوا الحركة دي لو عندكم العين مش مسلكة، لكن لو مسلكة خلاص تمام. هنا خلصت البوتاجاز بتاعي وحطيت الحوامل كده، وبوتاجازي بقى زي الفل وكأنه رجع جديد كده منور زي. وصلت كده لنهاية الفيديو، يا رب يعجبكم. شكرا لكم.